مرحبا بكم أعزائي المتابعين، الرجاء الاشتراك في القناة. نتناول اليوم رواية مزرعة الحيوانات للمؤلف جورج أوريل. جورج أوريل هو اسم مستعار لكاتب إريك آرثر بلير، هو الاسم الحقيقي للكاتب، وهو إنجليزي الجنسية من مواليد 25 حزيران لعام 1903، وتوفي في 21 من كانون الثاني لعام 1950. حد الذكاء، آمن بالاشتراكية وكان يعتبر القرن العشرين هو الأفضل بالنسبة للثقافة الإنجليزية. نشر كتبا في الأدب والشعر، وأشهر أعماله العمل الخيالي رواية 1948 وقد ألفها في العام 1949. ملخص رواية مزرعة الحيوانات. تبدأ الرواية بمقولة: كل الحيوانات تتساوى فيما بينها إلا أن بعضها أكثر تساويا من الآخرين. تتسم كتابات جورج أوريل برفض الاستبداد والظلم والقمع، لذا كرفضا للكثير من الأنظمة السياسية. إن أبطال الرواية هذه الحيوانات، وطنهم عبارة عن مزرعة، وثورتهم قامت ضد مالك المزرعة، حيث بدأت ثورتهم على غايات حقيقية ونبيلة، سرعان ما يخبو عرقها بسبب الصراع على السلطة. ويمكن إسقاط أحداث الرواية مزرعة الحيوانات على أحداث الثورة التي قامت ضد سياسة ستالين رئيس الاتحاد السوفيتي سابقا، لكن أهداف الثورة تبددت حيث بدأت تظهر المصالح والصراعات الشخصية بين الثوار. كان ذلك من ملخصات كتب لا غنى عنها. نلتقي أعزائي المتابعين في رواية أخرى وملخص شيق لرواية من روايات الأدب العالمي.